لأن كان في صبية اسمها بتول بجامعة اليمون كفيفة، فقلنا نقعد معاها ونحكي أكتر معاها نشوف شو احتياجاتها. فلما قعدنا معاها ولقينا إنه عندها مشكلة تعليمية كتير كبيرة، وللأسف مش بس بتول بتواجهها، المكفوفين بالدول العربية ككل وبالأردن على الأخص عم بيواجهوا هاي المشكلة. المشكلة كانت إنه هن صعوبة الحصول على كتبهم بطريقة بتناسبهم، الكتب الأكاديمية اللي بالجامعة، فهم بينتظروا حدا يمهم أخوهم يقرأ لهم الكتاب، وللأسف أحيانا هذا غير متوفر. فبالتالي أكثر من 90% من الأشخاص المكفوفين بالأردن على وجه الخصوص عم بواجهوا صعوبة في التعليم. من هناك بلشت الفكرة تاعتنا تكبر، فصاروا المكفوفين من مختلف أنحاء العالم العربي يتواصلوا معنا، ونحن نتواصل معهم من خلال الفيسبوك، ونتواصل مع متطوعين ليسجلوا كتب صوتيا أو يعيدوا طباعتها. بلشنا ب 2013 مع بتول، واليوم ب 2023 قدرنا نساعد 850 طالب كفيف من 17 دولة عربية، بنساعد أكثر من 30,000 متطوع عم بيساعدونا نسجل كتب صوتية أو نعيد طباعتها لحتى نساعد إخواننا المكفوفين على التعليم. حصلنا على عدة منح من عدة جهات ممولة وداعمة، سواء محلية زي صندوق الملك عبد الله أو عالمية زي الاتحاد الأوروبي. يعني الاتحاد الأوروبي على سبيل المثال قدر يدعمنا ماديا لحتى نفتح هذا الكافيه، مطر كافيه في إربد، بحيث كل أرباحه بتروح لدعم الطلاب المكفوفين على التعليم. فإذا بتشرب فنجان قهوة فثمن هذا القهوة جزء منه عم بيروح لدعم طلاب مكفوفين على التعليم. وهاي السنة الحمد والشكر لله بعيد الاستقلال جلالة الملك عبد الله شرفني وكرمني بوسام التميز من الدرجة الثالثة تقديرا لجهودي في مشروع مطر ومساعدة إخوان المكفوفين على التعليم.